السلام، رجعتكم اليوم فيديو جديد. في الفيديو جبت لكم افضل واجمل ست pickaxeات فورتنايت. قبل ما نشوفوا ال pickaxeات، اشتركوا في القناة اذا مشتركين، ديروا j'aime الفيديو ونبداو باول pickaxe. وال pickaxe اللي هو اللي كان من عند pickaxeات دركا ولا ماشي نادر، اللي هو Candy Axe. هذا ال pickaxe بزاف شباب ومعمر الناس كانوا يحوسوا عليه، ومن بعد نزلوه في الكريسماس. هذا جا في الكريسماس الاول كامل وعاودوا رجعوه، كان نادر ودوك ولا ماشي نادر. ونروحوا دوك ثاني اجمل pickaxe اللي هو pickaxe اللي جا في هاد ال saison، ال pickaxe تاع skin saison ديال الاول، هذاك الطفل اللي فيه يشبه ال Drift، يشبه skin Drift. هاد ال pickaxe تقدر ترجعو واحد وتقدر ديرو هكذا بزوج، زعما طويل هكذا وتقدر ديرو زوج. نروحو ثالث pickaxe اللي هو pickaxe البالا Ice Breaker. هذا ال pickaxe معمرة اللي عجبهم وشراوه، يدير 500 V-Bucks، اللون تاعو خضر هنا وابيض، خد تصوير اخضر. هذا هو pickaxe دار 500 V-Bucks، دايما يجي في ال item shop. دوك نشوفو ال pickaxe الرابع اللي هو pickaxe هذوك زوج skinات هذوك، مع دوك skinات اللي يشراهم بزاف ناس، نسيت اسمهم، Bomber مش اسمه او اسمه Rainbow Smash. هذا skin، هذا ال pickaxe بزاف اللي شراوه ثاني، بصح غالي غالي، ما بيش غالي بزاف، خاطش كي باقي كي اللون تاعو بنفسجي، ديك اللون بنفسجي ديرو غالي. وعلى خامس pickaxe اللي هو pickaxe ال Reaper اللي كان نادر ثاني ومعمرة كانوا يحوسوا عليه ومعمر يشراو les codes غاليين، ومن بعد راحوا رجعوه وما داروا له حتى style، رجعوه هكاك برك ورجعوه ب500 V-Bucks واقع، ايه ب500 V-Bucks زرق. نروح نشوفو، ماشي واقع، انا نقول واقع صح، رجعوا ب500 V-Bucks. دوكا نروحو نشوفو اخر pickaxe اللي هو pickaxe يشبه ال pickaxe هذا، يشبه ال pickaxe هذا، بصح يكس skin تاع هذا ال pickaxe داروا له style جديد، style جديد اللي هو هذاك ال style جاي بنفسجي متوحش ولا هكذا. هذا هو، هذا Thunder Crash. هذا هو ال pickaxe تاع ال skin اللي داروه جديد، ال skin تاع الاخر. انا بالي ما عرفتوش ال skin، بصح كنت بعد عليه يخرج لكم. وهذا هما اجمل pickaxeات تاع فورتنايت. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، partagيوه، اشتركوا في قناة المشتركين، ديروا j'aime الفيديو. هذا ما كان عندي فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، والسلام عليكم.